السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة سوكو سبورت. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. تفرج فينا اول مرة ما ينساش يكليكي على زر الاشتراك وزر الجرس باش يوصلوا الجديد ديال القناة ديالنا، وشكرا. جبنا لكم تحليل ديال المقابلة ديال الجيش الملكي ضد سان داونز. المحلل الخطير هو عادل العماري. شوفوا شنو قال في هذا الخصوص هذا، وشنو قال على الجمهور وعلى الجمهور الجيش الملكي، وكذلك الجمهور ديال الفرق المغربية عامة اللي شجعوا سان داونز. ما نجي نطول عليكم بزاف، يلا نشوفوا شنو قال عادل العماري في هذه المقابلة، ونتلاقاو ان شاء الله في اخر الفيديو ان شاء الله. باقي ما فهمتوش، اللي باقي ما بغاش يدخل ليا العقلي، كيفاش حريمه تزقل بيلانتي القهاوي في المغرب تهزوا حيت الحريمه. هذه اللي باقي ما فهم. شتي كيف قلتي، الكره فيها كلشي، كره فيها كلشي، وتقدر في دقيقة يتغدى. راه حنا كلشي عاقل على ماتش ديال مانشستر والبايرن، دقيقة من خاسرين وكيزقلوا ولاو هما اللي داو. الكره هي، ولكن oui يمكن في البطولة الجماهير ما تيتحاملوش كاين، ولكن مصلحة وطنية. ولكن الحاج حريمه تزقل بيلانتي والناس كيديروا وداك الشيء فهمتي موثق، زعما ماشي ديروا فيديوهات وفرح، الناس فرحانين، الناس دايرين les lives اصاحبي، حيت هي يمكن حتى la provocation، يمكن حتى تحريمات بعض المرات قيد التاريخ الجغرافيا. علاش خليتها تربح ودي وقول التاريخ والجغرافيا ودير اللي بغيتي، ولكن يجي بيلانتي يجبدوا ويليامز وتتفرح لجنوب افريقيا. ما دايزاش. ما هذه هي اللي باقي، انا هذه اللي باقي ما دخلش ليا راسي. oui يمكن ما تحملش الجيش في البطولة، ما نبغيهمش، ولكن اصاحبي في فريق مغربي لاعب فينا يمكن العقلية الحاج، عقلية حيت مشي خرجتي الاطار، خرجتي واحد الاطار رياضي، واحد الاطار. انا شوف راه ما يمكنش غادي تبقى شاد فرقه وتقول غادي تبقى دير les titres وتربح ديما، وهذا راه impossible. راه l'histoire هذه راك رياضة، هذه واحد فريق مغربي. علاش ما نتكلمش انا دابا على الجيش ملي ربحوا بيراميدز؟ وملي علاش ما نتكلمش ونقول هذاك سميتو؟ تكلمنا الجيش كانوا مزيانين، وانت دابا في ال retour d'accord تكلمنا على الجيش في l'aller كانوا ماشي هما هذوك، يعني داروا مقابله ماشي هذيك. heureusement من الحظ ديالهم، من حسن الحظ تسجل هدف واحد. في ال retour لعبوا مزيان، enfin لعبوا مزيان، كانت الندية مزيانه، كانت l'engagement، ولكن قلنا ما خصوش يتمارك عليهم. كيوقع هادشي، راه كاين la déconcentration عند بعض اللعابه، كاين في اي لحظة كتكون عندك كتكون concentré شوية كتديكونسونطرا ولا هذا وكيتسجل عليك. وملي تسجل على فريق الجيش الملكي ولات الامور صعبة، خصهم يسجلوا ثلاثة. جا le deuxième penalty، le penalty يعني ضيعوا في الحريمات. هذا اللاعب اللي ضيع واش غادي نشدو غادي نقولوا ليه انت راه ضيعتي، خاصنا راه هو انت هو المشكل في الفريق؟ ما يمكنش، impossible. هادشي كيوقع. على ملي كنتكلموا راه كنتكلموا على gardien de but. اشنو هو gardien de but؟ راه حارس مرمى، راه ما خصهاش تدخل الكره. اذا راه كاين واحد l'obstacle عند اللاعب اللي غادي يضرب بينالتي. كيفاش تضرب بينالتي؟ راه ال gardien de but عرفوا غادي يضرب في هذيك نص البلاصة ودار لي داك le geste وعاود رجع. ال gardien de but كان intelligent، وهادشي كاين في الكره. ولكن الحاج هذاك الصومالي ترى تلف الكره الحاج، تلفها. زعما الصومالي حنا كنعرفوه حكم مزيان عنده شخصية، والبارح الحاج ترى بقى كيشتف هيتف وعا كيخربق خربق خربق خربق. سي عادل شوف باش ما نرجعوش التحكيم ولا من يكون عندك شي اخطاء، ولكن باش احنا خلينا فيها. لا شوف كيفاش كيبان لك الحاج، كيفاش كيبان لك خلينا فيها. مدرب فاش كيدور باش يشوف شكون اللي غيدخل يبدل ليه الماتش، دار تغيير واحد وبقى كيتفرج. c'est dommage، انا والله ما c'est dommage، حيت انا تسنى حتى الاخر عاد دخل، وهذاك اللي دخل وهذاك خفيف مزيان. ودابا هذاك الحاج جا poteau خاوي، دابا ضرب poteau خاوي وفوقاش غتماركي؟ لا ولكن بلاتي عادل، انا ملي كندخلك واحد في واحد la situation شوية difficile راه حريفي الحاج. راه المدرب دابا هذاك راه كان كيتفرج في التلفاز تلقى راسو لعب finale ديال ال Champions League. شوف انا غادي نقول لك واحد القضية، il faut poser la question، علاش تعطل المدرب؟ ما حيت ما تيقش في هذوك اللي عنده ما تيقش فيهم، اذا عنده مشكل في الفرقة صافي. شوف كاين des bons joueurs، هذاك خفيف راه واحد من les bons joueurs، خصو تجربه خصو، ولكن فاش كتشوف ال banc de touche هذوك اللي لاعبين في ال terrain زعما المستويات تعطل بزاف، حيت ما عندوش بدائل. دابا كيف ما كانت الظروف، انا غنقول لك واحد القضية، كاين اخطاء داروا، لا بالنسبة ماشي كل واحد غادي نبقاو هو السبب ديال الخسران، ما كايناش هذه كاع. c'est l'équipe، c'est le groupe هو اللي خسر، فريق الجيش الملكي هو اللي خسر. ما غاش نقول بحال مثلا نبدا نشد هذاك حريمات نبدا لا لا، الفرقة كلها، الفرقة كلها. رانا قلت لك. حتى واحد ما يفرض على شي واحد انه يشجع فريق من غير الفريق ديالو. حنا مغاربة كلنا كنشجعوا المنتخب الوطني المغربي. الودادي غيشجع الوداد، الرجاوي غيشجع الرجاء، les FAR غيشجع الجيش، الطنجاوي غيشجع فرقته. متفقين على المبدا، كل كيشجع فرقته، غير ما نفرحش حيت فرقه اخرى، ماشي فرقه اخرى عاديه، جنوب افريقيا. عاد كاينين بعض البلدان ولا بعض الناس اللي داكشي اللي دايرين للمغرب ولا الوحدة الترابيه ديال البلاد وداكشي، واش تي واخا يلعب ما عرفتش مع الهواء ما يعمرني غادي نكون معاه ولا نشجعوه. surtout بعض الدول راه باينين واضحين وكلشي كيعرف. يمكن حريمات provoqua الجمهور، وتا هو فيه الهضرة بزاف، التاريخ، الجغرافيا، قيد ما قيد، provoqua الجمهور، الرجاء، الوداد. فعاود فاش يت concentra على الكره وداك الشيء، الواحد راه les finalités، سير سي تهز ال coupe ودير اللي بغيتي داك الساعة وخرج عينيك. اي يا سيدي، مع الجمهور ديالو، فرح معاهم ودير معاهم اللي بغيتي. ولكن كنبغيو. اي. ولكن دابا راه la provocation هي اللي كتوصل لهذا الشيء. Exactement. شتي يكون دابا ما provoqua ش الجمهور، كون الناس انا لاعب الجيش وصافي، ما غاديش يزقل حيت زقلوا بيرتي، حيت زقلوا حريمات. هذا هو علاش الناس ت provoqua ات، واش فهمتي؟ c'est dommage، c'est dommage، mais bon، الخير فيما اختاره الله. حنا قال لك واحد النفخ الاعلامي هو اللي بين الحقيقة ديال الجيش. شوف الحقيقة ديال الجيش، راه فريق قوي، فريق كبير، راه دار finale ديال الشامبيونز ليغ، راه وصل ال finale ديال الشامبيونز ليغ، ما وصلش ليها هكاك، وصل لها حيت فريق قوي. الا كان الاعلام كيهضر على الجيش ان الجيش واحد من احسن الفروق على الصعيد، ماشي احسن في التاريخ، الجيش الملكي كان دائما سباق لاي حاجه، الشامبيونز ليغ، البطولات اللي بغيتي، الزعيم ديال كره القدم الوطنية بالالقاب ديالو، بالتاريخ ديالو، بالمسيرين ديالو، بالجمهور ديالو. اذا ما تقولش لي النفخ اعلامي، الجيش راه من احسن الفرق في ال10 سنين الاخيرة في البطوله، يا بطوله يا finale. ها هما دابا يا finale ديال الشامبيونز ليغ وهم غادي. الفريق قوي بجميع المعايير، في البطولة من اقوى الفرق اللي كتلعب الكره، من احسن الفرق. اذا ما تقولش لي النفخ، شنو النفخ؟ النفخ اعلام كيهضر على الجيش لانه il mérite. فريق الجيش الملكي فريق قوي، فريق بين في المواسم الاخيرة بالنتائج ديالو انه من احسن الفرق في المغرب، وهو دابا ولا من احسن الفرق في l'Afrique. كنا كنتظروا باش يطلع، كان في الكاف، ومن بعد ها هو وبركان كانوا في الكاف، هما طلعوا للتشامبيونز ليغ. ها هو العام اللي فات دار quart de finale وضيع عاوتاني تشامبيونز ليغ. ها هو هذا العام finale. quart de finale العام اللي فات، هذا العام دار finale. اذا ماشي نافخوا الاعلام، الجيش il mérite الناس يهضروا عليه لانه فريق قوي، فريق اللي كيلعب كره مزيانه. تصيد مع سان داونز، ما نعاودوا هذا الماتش، ما غاديش نلعبوا بهذيك الطريقه، mais bon، هادشي اللي عطا الله، نتمناو الخير ان شاء الله، mais bon، الخير فيما اختاره الله. d'accord. قال لك شوف ما مهدي، جمهور الجيش ضارب مع جماهير المغرب كامل. شوف، الجماهير هي هذه، جمهور كيضارب مع جمهور، جمهور كيدير مع جمهور، يعني ما خصناش abuser يو. صافي، هادشي قديم ديال المضاربة والسبان والمؤثرين. كاينين شي مؤثرين تسمع لهم خصك تعيط لهم على البوليس ديهم للحبس، انهم كيسبوا الناس ويعايروا العائلات ويعايروا الناس كيهضروا على الكره وانت كتدخل لي في حياة الشخصية ديالو. ماشي غير في الجيش، الجيش وكاع الفراقي، كاع الفراقي كاين فيهم هاد الناس كيخرجوا كيصحاب لهم راه تدافع على فرقتك هي تسب الناس ولا هي تسب الفرق الاخرى ولا تسب الناس الاخرين. لا، عمرها ما كانت بحال هكا. اللي كيناقش يناقش موضوع، كنهضروا في كورة نبقاو نهضروا في كوره، كناقشوا كورة ناقشوا كوره، mais ما راه ماشي هما وتا هما داروا، ماشي انت خصك دير. كاين فرق بين نناقشوا الكره ونهضروا في الكره، وكاين فرق بين هما كيسبوا، هما اللي كيسبوا كيعير دعي دير الحبس. صافي، هادشي اللي كاين. راه كاينه الشرطة الالكترونيه، راه كاين البوليس، راه كاين القضاء. اللي سب وعير واتهم ولا قلل الحياة على شي واحد، المسطره ودير دير الحبس. صافي، سالينا، هادشي اللي كاين، mais خاص. السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى انكم تكونوا تفرجتوا في البرنامج كامل وفي الفيديو كامل ديال عادل العماري مع نجمي، اللاعب السابق ديال الرجاء البيضاوي، اللي ناقشوا وحللوا المعطيات ديال المقابلة اللي جرات ما بين الجيش الملكي وسان داونز. بكل صراحه، الجيش الملكي دار واحد المقابلة كبيره، ولكن للاسف ما توجش بعصبه افريقيا اللي كون صراحة كان محتاج ليها. لا تقريبا راه شي 40 سنة ما وصلش للنهايه، ولكن الحمد لله انه مهم وصل النهاية ولكن ما فاش باللقب. نتمنى السنة المقبلة عاوتاني انه يخدم. ويكونوا عنده لاعبين يكونوا في المستوى باش انهم يقدروا يوصلوا عاوتاني ويحققوا شي نتيجة جيدة في العصبة ديال العام الجاي ان شاء الله. وما نطولش عليكم بزاف ونقول لكم تهلاو في راسكم وشكرا، وما تنساوش تخلينا شي j'aime وشي commentaire، وكذلك بارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يوصل لجميع المغاربة داخل ارض الوطن وخارج الوطن، وشكرا بزاف.